اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. زبر أشتاري زبرتا أشتاتا دو زبرتن أشتاتا وقف أشتاتا همزة توزير إطعين لزبرعا إطعا من دو بشمن إطعام وقف إطعام همزة عين زبر أعنين لزبرنا أعنا بعد زبربا أعنابا وقف أعنابا همزة فزبر أفوا ولزبروا أفوا يمدو زبرجا أفواجا وقف أفواجا همزة لم زبر ألفا لزبرفا ألفا فادو زبرفا ألفافا وقف ألفافا قاف ربش قر همزة قر زبر قرآ من دو زبرنا قرآنا وقف قرآنا همزة لم زبر الحمين زبر حم الحمد البجد الحمد وقف الحمد همزة هزير إهدى الزير دي إهدي نون لزبرنا إهدنا وقف إهدنا قولا زبر والفتى زبر فت والفتح بشح والفتح وقف محلك مليح زير هجي وقف والفتح قولا زبر والعين صاد زبر عص ولا عصر زر ولا عصري عين جلسة ولا عصري وقف ولا عصر من زير من نون لم زبرنا من الميم عين كشمع من المع صاد زير صي من المعصي رافع زبر را من المعصرات تزرتي من المعصرات وقف من المعصرات من زبر مع عين لم زبر على مع العين سنتش عس مع العسر زر مع العسر وقف مع العسر ميم لم زبر ملقى فلزبر قا ملقى رازر ملقاري عين زبر ملقارعة تابشت ملقارعة وقف ملقارعة زبر وهمزة زر إي وإذا لم زبر ذل وإذا الميم زبر مو وإذا المو همزة تبش أو وإذا الموءود زبر ذا وإذا الموءودة تبشت وإذا الموءودة وقف وإذا الموءودة يان زبر ين وبض ينظر لم بشر ينظر الميم زبر مر ينظر المرء همزة بش أو ينظر المرء وقف ينظر المرء। नाज़रीन ये मजरे हा की जो रा के बारे में जो कायदा बताया गया ये सिर्फ इसी रा के लिए है। इसके अलावा अगर कोई दूसरी रा आएगी जिसके नीचे खड़ा ज़बर होगा तो उसको हम रा खड़ी री पढ़ेंगे और मजरे हा की रा के ऊपर इमाला लिखा हुआ है तो लिहाजा इसका कायदा इमाला वाली रा का जो है वो हम मजहूल पढ़ेंगे। मजरे हा वक़फ़ मजरे हा।